ايه هو الفومو او الفير اوف ميسنج اوت؟ في الحقيقه دي حاجه ظهرت يعني في السنين الاخيره، وهي ما زالت لحد دلوقتي ما نقدرش نصنفها انها مرض نفسي مصنف تبع التصنيفات الامراض النفسيه من المؤسسات العلميه العالميه يعني، الا انها حاجه شهيره والشباب بيتداولوا المصطلح ده. الفكره انه الشخص بيكون عايز يعمل كل حاجه في نفس الوقت، مش عايز حاجه تفوته خالص، فعايز يعمل الأنشطة ويخرج مع أصحابه أو مع صاحباتها ويعمل شغله ويتفرج على حاجة يعني كل الحاجات في نفس الوقت. هل ده مرض حقيقي؟ لا، هو عرض في الحقيقة، وده عرض ليه الإحساس بأنه عايز يبقى مهم، عايز يبقى مشارك في كل حاجة. يبدو أن الأشخاص اللي بيكون عندهم كده بيبقى عندهم إحساس بأنه المشاركة دي لها بتضيف لذواتهم، بتضيف لأهميتهم في المجتمع يعني. هل دي شيء مستمر؟ في الغالب دي حاجة مرتبطة بمرحلة عمرية معينة، وبعد كده خلاص لما الناس بتندمج في كارير وفي تراك شغل وحاجات زي كده بتقل بشكل كبير جدا. ازاي نقدر نتعامل معاها؟ أول حاجة إن احنا نعمل ترتيب للأولويات، بمعنى إنه لما يتعارض 5 6 حاجات احنا هنبقى هنشوف ايه الحاجات المهمة اللي لها الأولوية الكبرى، وبالتالي هنختار منهم حاجة أو 2 بس نقول احنا هنعمل دول، طب والباقي ممكن ما نعملهمش وممكن نستبدلهم بحاجات تانية أو نعملهم في أوقات تانية. دي أول حاجة. الحاجة التانية إن مهم الشخص يبقى يستمد تقديره لنفسه وتقييمه لنفسه من الحاجات اللي يكون تقييمه لنفسه موضوعي، يعني مش من تواجده في مجتمعات كتير وفي حاجات كتير، مش هو ده اللي بيضيف للشخص، لا، يكون عنده تقدير موضوعي لذاته. أخيرا، تنظيم الوقت مسألة مهمة جدا، لازم نتعلم التاكتكس بتاعت ازاي نرتب وقتنا، ازاي ننظم وقتنا وما نبقاش مستعجلين على كل حاجة، لأنه ده بيخلي ما نقدرش نعمل الحاجات بشكل كويس.